السلام عليكم ورحمة الله. ازيكم عاملين ايه؟ النهاردة ان شاء الله حنين هتعمل لكم وصفة هي بتحبها ومتعودة عليها وبتعملها هي لنفسها. يلا يا حنين قول لهم بقى وصفة الجوافة اللي انت هتعمليها. اول حاجه يا جماعه تجيبوا جوافه كده عادي. هي هتبقى جوافه بالنوتيلا، تمام؟ حاجه جديده كده وجربوها هتعجبكم. بصوا، هتجيبوا جوافه عادي بقى بالكميه اللي انتوا عايزينها، كميه العصير اللي انتوا عايزين تعملوها، وهنجيب الخلاط طبعا هنعمل الجوافه في الخلاط. تمام، هنقطع الجوافه فيها. انا مش عارفه انتوا بتقطعوها ازاي، بتقطعوها ازاي كده صح؟ ايوه طبعا تغسلوها كويس ونقطعها كده. جربوها يا جماعة تعجبكم جدا، ومتنسوش تعملوا لايك بقى وتشتركوا في القناة لو مش مشتركين، وفعلوا زر الجرس عشان يوصل لكم كل جديد. ولو عايزيننا نعمل لكم وصفات تانية زي كده يعني اكتبوا لنا في الكومنتات. بس اهم حاجة متنسوش اللايك يا جماعة عشان نعمل لكم فيديوهات تانية كتير. هي الوصفة اللي بتعملها حنين ديت يعني بصراحة انا دقتها كانت حلوة. احنا مش هنكتر السكر، هنحط سكر خفيف طبعا عشان عشان النوتيلا النوتيلا. بتبقى مسكرة. اه اللي مش حابب النوتيلا عادي ممكن تحطوا اي شوكولاتة سايحة، لان بيبقى فيه كذا نوع شوكولاتة، يعني مش لازم نوتيلا. يعني علشان ولادنا اللي احنا مش بيحبوا مثلا العصير بنجدد لهم، يعني ممكن نحط بقى النوتيلا، شوكولاتة السايحة، يعني اي حاجة كده نجدد لهم في العصير عشان يشربوه ويحبوه. او كده يا جماعة. الجوافة كتير الايام ديت متوفرة، والرمان والفاكهة كتير، والبرتقان طبعا طلع البرتقان برضو جميل مفيد لأولادنا برضو، ولو نعمله برضو بالجزر. الرمان بالبرتقان برضو يا جماعة البرتقان برضو، يعني انا عملته الرمان بالبرتقان كان جميل قوي. كوكتيل يعني مع بعض. اه وبيدي فايدة وطاقة لأولادنا. واكيد مفيش حد ما بيحبش الرمان يعني. دلوقتي يا جماعه بعد ما قطعته كده كله هنحط بقى الميه، هنزود ميه كده اهوت. طبعا الميه على حسب بقى، يعني حطوا كده لحد لما تطلعوا فوق فوق الجوافة. الجوافه، نسيت اسمها. او كده، استنى شويه بس. او كده. هنجيب بقى السكر اه زي ما اتفقنا ان احنا مش هنحليه جامد. انتي قولي لي بقى يا ماما. طب ماشي. لا حط بس كفاية بقى كده. دلوقتي بقى هنحطه نخلطه يعني. هنعمله في الخلاط. هنعمله في الخلاط ونرجع لكم. دلوقتي بقى اهو كده حطيناه، هنقفله كده. عملت غلط. مش راضي يتقفل. هنعمله ونرجع لكم اهو كده. بعد ما عملنا بقى العصير اهو خلصناه بقى، ايه هنصفيه. دلوقتي بقى يا جماعه هنصبها في الكوبايات اهو، بعد ما صفيناها كويس، صفوها بقى كويس عشان البذر اللي فيها وكده. ودلوقتي هنصب عادي في الكوبايات. لا هنحط الاول هنحط ايه؟ النوتيلا عشان ما ننساش، نحط النوتيلا الاول.
بصوا بقى هنزين بيها، يعني هنزين الكوبايه بقى زي ما انتوا عايزين، بقى زينوها زي ما انتوا عايزين اهو كده. امسكي الكوبايه. سي ايه بس عشان مش سايحه قوي، عشان الجو بقى ابتدى يبرد، النوتيلا بقت جمدت شويه، لكن في الصيف بتبقى ايه، تبقى سايحه خالص اهو كده. زينوها زي ما انتوا حابين كده برضو، بتدي شكل حلو وطعم حلو. انتوا شايفين كده، وهنصب كده. شفتوا بقى الشكل عامل ازاي. هنعمل برضو التانية عشان يوسف. كده عشان انا خايفه اوقع. كترت. في ناس بتزين بقلطاس ولا ايه ده، في حاجات كده بيحطوا فيها وبيزينوا، بس انتوا عادي ممكن بالمعلقه كده وتوزعوا كده. مشكلة ان هي متجمدة شوية فمش عارفين ايه نعملها، بس برضو اهي. بس كفاية كده. احلى كوبايتين عصير من ايد حنين. وحشتكوا حنين؟ يا ريت تكتبوا لها بقى اللي وصل اللي معانا لحد هنا، يقول لها بقى ايه، اعملي لنا فيديوهات يا حنين. يا جماعه كده بعد ما خلصنا، طعمها جميل جدا، جربوها وهتعجبكم جدا. ما تنسوش بقى تعملوا لايك للفيديو، تشتركوا في القناه مش مشتركين، وتفعلوا زر الجرس عشان يوصل لكم كل جديد. بس نقول لكم سلام.